Bonjour, une nouvelle vidéo. Là, je présente une image d'un petit animal qui s'appelle le caméléon باللغة العربية الحرباء وباللغة المتداولة كنسميوه البويا. Voilà. C'est la caractéristique de ce petit animal que vous voyez là, qu'on appelle le caméléon. Il change de couleur. Comme j'ai présenté les photos là, vous avez la couleur bleue et puis vous avez la couleur jaune. Hein, comme vous voyez là, le jaune et le bleu. Donc il change de couleur selon l'endroit où il se trouve. Hein. Et puis il marche sur des branches d'arbres. Je parle en arabe, j'ai donné un petit texte ici, mais moi je vais l'expliquer d'une autre manière parce que je l'ai recopié sur mon ordinateur et je l'ai expliqué, mais ça c'est que je l'ai tiré d'un livre. Et vous voyez que cet animal, on appelle à l'école du caméléon. Donc, celui qui se trouve dans une école, c'est un professeur. Donc, هاد الحيوان هاد الصغير هاد الحيوان غادي يعطينا واحد الدرس واحد الدروس في الحياة. لأن الله عطاه ديك كيفاش يتعامل في حياته هو كحيوان. ما بالنا احنا كإنسان ناخذ درس من هذا الحيوان الصغير لأنه من الحيوانات الزاحفة. un reptile comme le lézard, comme tous les animaux qui sont des reptiles. Voilà. Donc غادي ندخلوا للدرس دابا. الدرس ماشي ديالي، ديال الكاميليون، راه هو اللي كيعطي الدرس في الحياة. Donc le titre c'est à l'école du caméléon. Alors le caméléon هو أستاذ كبير، أنا نشرح بالعربية. C'est un grand professeur، هو أستاذ كبير. Regardez-le، حاولوا تشوفوا في السلوك ديالو في الحياة. Quand il prend une direction, il ne tourne jamais la tête. بمعنى أنه ملي كيكون غادي فوق واحد العرش ديال الشجرة راه كيمشي كيشوف غير قدامه، ما كيدور راسو لا اللور، جامي ما عمرو كيدور راس ديالو، كيشوف دائما قدامه. il regarde en face devant lui. والإنسان خصو يدير بحالو. إلا عندنا واحد الهدف في الحياة، أي إنسان عنده واحد الهدف باغي يحققو في حياته، خصو يشوف داك الهدف، يشوف فيه. والهدف فين كاين؟ الهدف راه قدامه ماشي موراه. دونك خصو يمشي على عند هذاك الهدف بعقلو بتفكيرو، ولكن بلا ما يرجع للور، بلا ما يشوف داكشي اللي دار قبل، لانه هو صافي خصو يحقق واحد الهدف. دونك خصو يشوف قدامه بحال الكاميليون. حنا ناخدو كمثال بحال لو كاميليون، بحال الحرباء. ولكن هاد لو كاميليون اللي كيمشي لقدام كيشوف غير قدامه بلا ما كيدور راسو، عنده عينيه، ولكن عينيه هما اللي كيدور. عينيه كيدوروا الفوق، كيهبطوا لتحت، كيدور في الجنب ديالو على اليمين على اليسار بلا ما يدور راسو. دونك حنا كإنسان غاديين لواحد الهدف بغينا نحققوه، ولما بالك أنك العالم اللي كيدور بك خصك تكون على علم بما يروج حولك، كيف كنقولوا باللغة العربية، تكون عارف اشنو اللي داير بيك. دونك واخا راك غادي للهدف ديالك كتشوف غير القدام، ما تنساش بانك راك داير بيك واحد العالم، خصك تعرف اشنو كاين. دونك كاع الحاجه اللي هي كدور بيك خصك تعرفها، وما تظنش بانك راك بوحدك على وجه الارض، انك بوحدك، لا، راك داير بك داير بك ان اوتر انفيرونمون بما فيه البشر، بما فيه اي حاجه كدور بك. وما تقولش دائما راه انا بوحدي اللي كاين. نو، tu n'es pas le seul sur la terre، راك ماشي بوحدك فوق الارض، راه معاك عالم كيدور بك. دونك ولو انك غادي الاتجاه ديال الهدف ديالك، ما تنساش بانك وتكون على علم بما يحوط بك. ولا نمشيو للدرس الثاني.
كيتم غادي هاد لو كاميليون، هاد الحربة هو كيمشي فوق العرش ديال الشجرة، لأن هو كيعيش دائما في الشجر، ما كيعيش في الأرض. دونك ملي كيتم غادي كيحط رجلو، كيحط لاباط ديالو، وملي كيهز الرجل الأولى كيحطها، وبشوية عاود كيحط الثانية، وبشوية عليه، وهذا كتسمى الحذر، لا برودونس، هو الحذر. ملي تكون غادي ولا باغي دير شي حاجه خصك تبدا بالحاجه الاولى وتو دوسمون، وتمشي للثانيه، وتعرف راسك اش كدير. هذا كيتسمى الحذر. هو كحيوان كيخاف يطيح، دونك ملي كيتمشى فوق العرش كيتثبت رجلو مزيان، عاد كيدوز الرجل الاخرى. دونك خص الانسان يتثبت راسو مزيان، وبشويه عاد يدي داكشي اللي باغي يديرو بالتأني، بالتفكير وبشويه عليه. فوالا. دوزو الدرس الثالث. لو كاميليون ملي كيشوف دابا هو غادي فوق العرش ديال الشجره، وشاف شي حشره، وهو كيعيش غير بالحشرات، وكيشوف ديك الحشره وكيبغي ياكلها، ولكن لا، ما كيتسرعش. كيصيفط لا لونغ، il envoie sa langue، كيطلق لا لونغ ديالو اللي فيها تقريبا على ما قريت عليه فيها بريسك 2 سنتيمتر. كيطلق ديك لا لونغ ديالو وكيمشي لهذيك الحشره. الا هي ديك الحشره تقدر يقبطها بالنسال ديالو، راه كيجيبها. الا هي ما لصقاتش له في النسال ديالو كيخليها لانه كيخاف هذيك الحشره اما تقدر تعضو ولا تكون مسمومه، او دونك ولو هو مس ديك الحشره ما كياخذهاش على حساب النسال ديالو. حتى نتوما، حتى الانسان يمشي بشويه، اي حاجه بغى يديرها حتى يفكر ليها وبشويه. دونك ملي يبغي يدير الحاجه يفكر واش ديك الحاجه اللي غادي يدير فيها المنفعه او لا. الا كانت غادي تضرو يبعد منها. هادشي اللي كيقول لنا مسيو لو كاميليون، كنشكروه. فوالا. اي حاجه بغيتي ديروها بشويه عليكم، ما تسرعش، لان في العجله الندامه، وفي التأني السلامه. دونك الانسان مادام ربي عاطيه عقل باش يفكر، عقل باش يخطط اش باغي يدير، تكون عنده ديك القدره باش يفكر ويعرف اش كيدير، وبشويه، لان الزربه كتأدي الهلاك، كومون دي، كتأدي الهلاك. allez doucement dans tout ce que vous faites، سيروا بشويه في اي حاجه بغيتو ديروها. هذا هو الدروس اللي عطانا مسيو لو كاميليون. هاد الحربه عطاها الله هاد القدره انها تتصرف، ولو الحيوان ما عندوش نفس العقل كإنسان، ولكن ربي عطيه، الله سبحانه وتعالى عطيه ديك القدره باش يعرف اش كيدير. هو هاد لو كاميليون هو غير حيوان صغير تو بوتي، ولكن كومون دي عقله كبير. ولا. دونك هو عطانا درس. هاد السلوك ديالو بالنسبه لهاد القصه الفرنسيه، هي اللي اكريت، هي كاتبها فرنسي، فالناس اللي كيقتربوا من الحيوانات وكيديروا الدراسه ديال الحيوانات كيخرجوا هاد النتائج اللي يمكن الانسان حتى هو يطبقها. فوالا. هذه نصائح كنظن صالحه في الحياه. عجبتني بزاف، وقلت مع راسي احسن نعطيها العموم يقراوها ويعرفوها ويسمعوها. وفوالا سي تو سكو جي. انا كيعجبوني هاد الامثله هكا، لان الانسان ملي كيقرا هادشي كيستافد، كياخد الفائده في الحياه ديالو،
كيستافد بزاف وأي حاجة كتصلح درس في الحياة. راه إلا ما خديناش الدروس من الحياة راه ما ننجحوش في الحياة ديالنا. دونك حنا كاع on va dire merci au caméléon. حنا كاع غادي نقولوا له شكرا لأنك عطيتينا درس نقدروا نستافدوا منه، ماشي نقدروا ولكن خصنا نستافدوا منه في الحياة ديالنا. وشكرا. Et essayez de regarder ce que j'ai donné et dites-moi merci. Et n'oubliez pas de vous abonner. Et voilà. Et au revoir.